خلط خلط باش تربح. بسم الله. بمناسبة عيد الحب. كلم انسان عمرك ما اعترفت له بحبك وقول له نحبك. نحبك واربح cadeau. شكون شو تكلم؟ كلم راجلي. تكلم خويا. امك ما اعترفتلهاش قبل؟ لا. الو خويا ادم، حبيت نقول لك نحبك وراك ديما معايا وديما خويا معناها. في بالك لي انا نحبك برشا. خويا نحب نقول لك نحبك بمناسبة عيد الحب. مين اللي يخلي لي بنتي يا ربي برشا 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 برشا. شمة شمة شمة. ها؟ شمة. إيه، احنا نعترفوا لكم بحبنا خاطر 14 فيفري. خلط شوف شنو باش تربح. smartphone. ايه ربح تليفون، مبروك عليك. عايش. مبروك، سومو 900 دينار اهداء من Tunisie Télécom. غني لي غنية لعيد الحب en public. بحبك وحشتيني، بحبك وانت نور عيني، يلي مطلع عيني يا امي. خلط اخوي. بسم الله. kit Bluetooth Huawei. ايه مبروك عليك، سومو 400 دينار. صح. كان يخيروك تعدي Saint-Valentin مع امك ولا مرتك؟ شنو تختار؟ شنو تختار؟ مع امي بالطبيعة. مع امي. ربي يفضلها لك، cadeau اللي تربحوا فرحوا بها. الله. ربحت معانا مونجيلا Redmi سومها 260 دينار. Merci merci. يرحم والديك اخويا. قالنا بزيد كادوات ماناش باش نروحوا كما نكملوا نفرقوهم في المول. يلا واللي لقيناه عامل abonné المشتوك ولا compte TikTok Tunisie Télécom ربح معنا cadeau.